الاسبوع اللي فات عرفنا حاجه اسمها راندوم بروسيس. قلنا ان احنا الراندوم بروسيس بنجيب اكسبكتيشن واوتو كورليشن، صح؟ راندوم بروسيس قلنا لازم نجيب اكسبكتيشن واوتو كورليشن، صح ولا غلط؟ فنجيب اكسبكتيشن بتاع اكس اوف تي ازاي؟ اكسبيرمنتالي. فنجيبها ازاي؟ بجيب سامبلز كتيره، صح؟ واقعد ايه؟ اخد اكس اوف تي هنا واكس اوف تي هنا واكس اوف تي هنا واجمعهم واقسم على عددهم، صح؟ ده يا باشمهندسين بنسميه انسامبل مين. تمام؟ اللي احنا كنا بنعمله ده كان اسمه انسامبل مين. ماشي؟ ان انا بجيب سامبلز كتيره، محتاج سامبلز كتيره علشان اعرف اجيب مين؟ المين. طيب في حاجه ثانيه بقى جديده اسمها التايم مين. ايه التايم مين ده؟ ان انت بتكامل على سامبل واحده، ها؟ من ماينس انفينيتي من ماينس تي لتي، يعني هيقعد التعريف بتاع ليميت تي تنس تو انفينيتي 1 على 2 تي من ناقص تي تي اكس تي في تي. يعني ايه؟ يعني بتكمل بتجيب الافريج بتاع السيجنال كده مع التايم. تمام؟ دي علشان تجيبها محتاج كام سامبل؟ سامبل واحده، صح؟ طيب ده بالنسبه للتايم. نفس الكلام بالنسبه للاوتو كورليشن. الاوتو كورليشن هم عارفين ازاي؟ اكسبكتيشن اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو، صح؟ كنا بنقول ان احنا نجيبه ازاي اكسبيرمنتالي؟ باجي هنا واضرب اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو، واضرب هنا اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو، وهنا اضرب اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو. وبرده ايه؟ اجمع واقسم على العدد، صح ولا غلط؟ برده كان اسمه ده بنسميه بقى انسامبل اوتو كورليشن. ايه بقى هو التايم اوتو كورليشن؟ هو اللي انتوا شايفينه قدامكم التكامل ده كده. ليميت تي تنس تو انفينيتي 1 على 2 تي تكامل ناقص تي تي اكس تي في اكس تي بلس تاو في تي. يعني ايه؟ لو انا عندي راندوم بروسيس كده، لو انا عندي راندوم بروسيس كده، مش التكامل ده يا باشمهندسين لو انا شغال ديسكريت هيبقى سميشن، صح؟ طيب تعالوا نشوف بقى اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو التكامل ده هيبقى عامل ازاي لو انا شغال ديسكريت. لو انا عايز اجيب لما تاو تبقى ب5، يبقى انا بعمل ايه؟ كاني بعمل ايه؟ بجيب اكس اوف 0 واضربها في اكس اوف 5. تمام؟ اجيب اكس اوف 1 اضربها في اكس اوف 6، اجيب اكس اوف 2 اضربها في اكس اوف ايه؟ 7، واقعد احافظ على الفرق واضرب واجمع ايه؟ واقسم على عددهم. كده عندي 1 على 2 تي في الاخر. تمام؟ فهمنا يعني ايه تايم اوتو كورليشن؟ لا مش كده، لا مالهاش علاقه بالكونفوليوشن خالص. تمام؟ عايز بس اكد على الناس الماتلاب عندكم كلكم طبعا، صح؟ الناس كلها عندها ماتلاب عشان البروجكت احتمال تنزل يوم الاسبوع الجاي يعني. الديدلاين بتاعنا يعني بعيد شهر مثلا او شهر ونص. الترم عندكم بيقعد شهر ليه؟ ثالث واحد يقول لي هو اسبوع. ايه؟ ما انا هعمله شهر. هو عامه البروجكت سهل، هو هتبقوا جروبس يعني هتبقوا 5 في البروجكت ولا حاجه. تمام؟ احنا ايام كنا بنعمله واحده بروجكتين، واحده راندوم بروسيس وواحده ماتش فيلتر. تمام؟ كل واحد هتبقى جروب 5، فانتوا ممكن تقسموا نفسكم يعني مين يعمل ده ومين يعمل ده وكده. انا بس عرفت الانسامبل مين. الانسامبل مين هو اللي كنا بنعمله قبل كده، ان انا بشتغل على السامبلز كلها بجمع واقسم على العدد كده. التايم مين ده بقى؟ هو انا من سامبل واحده تمام بقدر اجيبه. ايه هو التايم مين؟ هو الافرج بتاع السيجنال مع التايم، ان انا بكملها من ناقص انفينيتي لانفينيتي واقسم على 2 تي. تمام؟ نفس الكلام بالنسبه لمين؟ للاوتو كورليشن. الاوتو كورليشن قبل كده برضه كنت محتاج سامبلز كتير علشان ايه؟ اجيب اكسبكتيشن اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو، صح؟ الاوتو كورليشن تايم بقى اوتو كورليشن هو ان انا بعمل التكامل ده اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو. طب التكامل ده يعني كاني بعمل ايه؟ كاني باخد مثلا لو تاو 5 كاني بضرب اكس اوف 0 في اكس اوف 5 واجمع عليها اكس اوف 1 في اكس اوف 6 واجمع عليها اكس اوف 2 في اكس اوف ايه؟ 7. مش التكامل ده لو انا شغال سكيل هيبقى سميشن، صح؟ عشان كده انا بقول لك بجمع دي اقصد بيها كاني بعمل سميشن. طيب امتى بقى بنقول على السيجنال ارجوديك؟ لما الاكسبكتيشن بتاعها الانسامبل مين بيساوي التايم مين. ده اول كونديشن. تاني كونديشن ان الاكسبكتيشن بتاع الاكس اوف تي اكس اوف تي بلس تاو ده اللي هو ايه؟ الانسامبل اوتو كورليشن بيساوي التايم اوتو كورليشن.
لو الاثنين كونديشن دول متحققين تبقى ايه؟ ارجودك. ماشي؟ ماشي يا باشمهندسين؟ اي ارجودك تبقى وايت سنس، بس مش اي وايت سنس تبقى ارجودك. اي ارجودك تبقى وايت سنس، بس مش اي وايت سنس تبقى ارجودك. ماشي؟ طيب في اكزامبل خدتوه في الكلام ده في المحاضره اللي هو كان فيه سيتا كوساين سيتا، فاكرينه ولا لا؟ لا؟ انا مش هقول حاجه شبهه. انتوا عارفين مين اللي جاي لحد فين صح؟ لحد الاربعاء الجاي. والدكتور قال لي انا عارف ان انت هو الاربعاء اللي فاتت الاربعاء الجاي حاجه اسمها ماتش فيلم، قال لي انا عارف انك مش هتلحق تحل عليه وهتجيبه في الامتحان. فموست بروبلي معنى كلامه ان هو هيجيب السؤال ايه؟ سؤال سهل او سؤال من المحاضره. هو قال طب انت بتستني ما انا الكلام ده اتقال السكشن اللي فات مش عارف بقى بصراحه. هو قال لي كده قال لي انا عارف انت مش هتلحق تحل عليه ومع ذلك هجيب. تمام؟ فبس يعني اكتر حاجه تفهموا فيها في الجزء ده المحاضره. ما انا بتكلم مع عبد الرحمن ان احنا هنحاول نخلي السكاشن كلها يوم الاثنين والثلاث. ربنا يسهل يعني لسه مش هنجيب. احنا لو اشتغلنا الاسبوع الجاي الاثنين يعني هنحاول نحل شويه نشرح ونحل يعني الماتش الفيلم. ناخد خلاص كده نخلص الكلام ده كله. كان عندي في مسألة رقم 8 كان مديني حاجة اسمها راندوم اسمها في تي بتساوي اكس كوساين اوميجا نوت تي زائد واي ساين اوميجا نوت تي. كان فين الراندومنس في الموضوع؟ ها؟ في الاكس والواي، الاكس والواي دول كانوا راندوم فاريبل. تمام؟ طيب لو احنا حبينا نجيب التايمنج بتاع الفي تي هنعمل ايه؟ الايكويشن اللي قلنا عليها هناك دي ليميت تي تنس انفينيتي تكامل من ناقص تي لتي 1 على 2 تي في تي. تمام؟ التكامل ده لما اعمله في الاخر هيبقى شكله عامل كده. ليميت تي تنس انفينيتي 1 على 2 تي اكس على اوميجا نوت 2 ساين اوميجا نوت تي كابيتال. ليميت تي تنس انفينيتي الكلام ده يديني ايه؟ زيرو صح؟ عندي ساين مضروبه في سام كونستنت. الساين دي حتى لو تي بانفينيتي ما الساين دي ما بين ناقص 1 و1 صح؟ ومقسومه على مين؟ على 2 تي. يبقى ليميت تي تنس انفينيتي الكلام ده طبعا ايه؟ هيبقى بزيرو. تمام؟ ساين او كوساين ما كده كده الفاليو بتاعتها ما بين ناقص 1 و1. لا يعني انت عندك دلوقتي الرقم ده انت ما تعرفوش. عند تي بانفينيتي ما تعرفوش، بس انت عارف ان هو كام ما بين كام وكام؟ ما بين سالب 1 و1، بس انت بتقسمه على مين؟ على انفينيتي، فطبيعي يديك زيرو. لو حسبنا الاكسبكتيشن بقى للانسامبل مين؟ هيدينا برضو زيرو. كده ايه؟ نعم. طيب ثانية. هي الوقت الكوساين في الاخر هتطير. كوساين هتطير في الاخر. تكامل الساين ايه؟ كوساين. كوساين اوميجا نوت تي ناقص كوساين اوميجا نوت ماينس تي. كوساين حاجة وكوساين النيجاتيف بتاعها واحد. فكوساين حاجة ناقص كوساين النيجاتيف بتاعها هيكونوا مع بعض. تمام؟ ففي الاخر التايم مين اداني زيرو والاكسبكتيشن الانسامبل مين اداني زيرو. كده يعني كونديشن بتحقق اول كونديشن صح؟ لسه محتاجين تاني كونديشن.
لو جينا حسبنا الاكسبكتيشن اللي هو الانسامبل اوف كورليشن يا باشمهندسين، لو جيت حسبت الاكسبكتيشن بتاعت في اوف تي بلس اللي هو الانسامبل اوف كورليشن، هنعملها بالطريقه العاديه اللي اشتغلنا بيها السكشن اللي فات عادي جدا. حد مش عارف تعمل ازاي دي؟ سهله، بنشيل في اوف تي ونحط مكانها الكلام ده ونشيل في اوف تي بلس تاو ونحط الكلام ده، بس مش نشيل كل شيء ونحط مكانها تي بلس تاو. هتطلع في الاخر هيديني في الاخر اكس سكويرد على الاثنين. طب هو اصلا الكويشن بتاعته ايه بس؟ ليميت تي تندز تو انفينيتي على 2 تي تكامل من ناقص تي لتي في اوف تي لفي اوف تي بلس تاو. السيجما سكوير دي مين دي؟ السيجما سكوير دي هو كان في المساله قايل ان الاكسبكتيشن اوف اكس سكوير ايكوال اكسبكتيشن اوف واي سكوير ايكوال سيجما سكوير. فانا وانا بعمل التكامل ده لما تجربيه في البيت هتلاقي كانت نفس حاجه زي كده وكده، فهنشيلها ونحط مكانها سيجما سكوير. التكامل ده يا باشمهندسين لما نعمله بنفس الطريقه اللي عملنا بيها التكامل ده برضه بنكمل مع التايم، في الاخر هيطلع لك ان هو بيساوي اكس سكوير على 2 زائد واي سكوير على 2 كوساين اوميجا نود تاو. هل كده التايم اوتو كورليشن والانسامبل اوتو كورليشن طلعوا زي بعض؟ لا، يبقى تاني كونديشن مش متحقق، يبقى هما مش ايه؟ مش ارجودك. دي تمام؟ حد عنده سؤال؟ بص على المثال بتاع المحاضرة هتلاقوه مخلوط بالتفصيل، كل حاجة فيه واضحة بتاع الكوساين دي. ماشي؟ حد بيقل هنا؟ حد أضغط؟ أمسح بنتك. هو هيطلع واحد برضه، متوقعيش حاجه جامده جدا بقى. ايه؟ ماشي. بس هو واحد، يعني هو المشكله مش في الصوت. انت لو شفت بس هو واحد. حلو كده؟
مسار رقم 9 نتكلم بس على الاكزامبل ده. لو انا دلوقتي عندي بيت ستريم شويه بيتس ورا بعض كده، بعبر عن الواحد بايه وبعبر عن الزيرو بايه؟ ماينس ايه، والبولس ويدث بتاعتي بتساوي تي. تمام؟ يعني لو عندي مثلا 1 0 0 كده بتبقى عامله كده. تمام؟ ده كده تي وده 2 تي وده 3 تي. صح؟ طيب لو انا بقى عندي ديترمينستيك سيجنال، انا عارف انها هتبتدي عند الزيرو، عارف البيت ستريم هتبتدي عند الزيرو، وبعد كده اول بلس هتقعد من 0 ل تي، وبعد كده الثاني بلس من تي ل 2 تي وهكذا. تمام؟ انا عايز اجيب اكسبكتيشن اكس اوف تي 1 مضروبه في اكس اوف تي 2. لا دي اكزامبل قبل ما اشرح لك. ماشي؟ طيب اكسبكتيشن بتاعت اكس اوف تي 1 في اكس اوف تي 2، لو انا بصيت فين تي 1 وفين تي 2 هلاقيهم فين؟ تي 1 وتي 2 هلاقيهم فين؟ في نفس البيت او في نفس البلس، وبالتالي اكيد فيهم نفس الايه؟ نفس الفاليو. يبقى اكسبكتيشن اكس اوف تي 1 واكس اوف تي 2 مضروبين في بعض بتساوي probability ان هما الاثنين بايه؟ صح؟ مضروبه في ايه؟ في a سكوير. لا probability ان هما الاثنين بماينس ايه؟ في a سكوير برضه. صح؟ فاكرين كنا بنجيب اكسبكتيشن ازاي يا باشمهندسين؟ اكسبكتيشن اكس بتساوي ايه؟ سميشن اكس في بي اكس. صح؟ يعني بنضرب البروبابيلتي في الفاليو نفسها. صح؟ فاكرين الكلام ده صح ولا لا؟ طيب لما اجي اجيب probability of A و A، probability ان دي A ودي A، يعني probability ان البلس اللي هم واقفين فيها مع بعض دي ب A بكام؟ لا يعني probability ان البلس دي تبقى بكام؟ هي يا A يا ماينس A يبقى بنص. صح؟ يبقى probability ان البلس اللي هم واقفين فيها دي ب A بنص، probability ان هم البلس اللي هم واقفين فيها دي بماينس A بنص برضه، هيديني كام؟ A سكوير. صح؟ انت مش كنت موجود في السكشن الصبح؟ عجبك السكشن ولا؟ ماشي. طيب انا دلوقتي عندي تي 1 وعندي تي 2 وعندي تي 3. لو قلنا ان تي 3 ماينس تي 2 بتساوي تي 2 ماينس تي 1. تمام؟ وانا بقى عايز اجيب اكسبكتيشن اكس 2 اكس 3. لو دي وايت سنس المفروض ايه اللي يحصل؟ يطلع نفس الفاليو. صح؟ طيب تعالوا نجيب بقى دي. لو انا بصيت هنا برضه هلاقي تي 2 تي 3 مالهم؟ ها؟ مش في نفس البيت، بيتس مختلفه. صح؟ فعندي كام كومباينيشن ما بينهم؟ 4، يا اما واحده A والثانيه ماينس A، يا اما العكس، يا اما الاثنين A يا اما الاثنين ماينس A. يبقى عندي 4 كومباينيشن، دي واحده الثانيه الثالثه الرابعه. كل كومباينيشن من دول بقى كل probability من دول بكام؟ بالظبط. او تعالوا ناخد البروبابيلتي دي، probability ان x2 equal minus A و x3 equal A، مش x2 و x3. دي بيت ثانيه خالص، وبالتالي هم مالهم؟ اندبندنت. هو حتى قال لي البيتس اندبندنت على بعض، ما دام هم اندبندنت على بعض اقدر اقول الكلام ده بيساوي ايه؟ probability ان x2 equal minus A مضروب في probability ان x3 equal A. يبقى كام في كام؟ نص 2 ربع. يبقى في الاخر عندي ربع A سكوير زائد ربع في ماينس A سكوير زائد ربع في ماينس A سكوير زائد ربع في A سكوير، هيديني كام؟ هيديني 0. رغم ان الديفرنس هنا والديفرنس هنا واحد، الا ان ده اداني A سكوير وده اداني 0. يبقى دي مالها؟ دي مش وايت سنس اصلا. صح؟ طيب تعالوا بقى نخش على مسار رقم 9.
طيب انا مسألة رقم 9 بقى يا باشمهندسين، عايز اقول حاجة بس. مسألة رقم 9 ومسألة رقم 10 نفس الجيفن ونفس المطالب وكل حاجة، الفرق الوحيد ان هو هنا قايل لي بولر سيجنال والتاني نون بولر. يعني ايه نون بولر؟ يعني واحد بيريبريزنتها بايه؟ وزيرو بيريبريزنتها بايه؟ بزيرو. تمام؟ هو انا ماشي بحل مسألة رقم 9 هقول هريفير في كل حاجة مسألة رقم 10، هقول دي مسألة رقم 10 تبقى عاملة كده، ماشي؟ عشان الناس ما تتلخبطش بس. طيب مبدئيا كده هو قال ان انا هنا كانت ديترمينستيك، كنت عارف انها هتبتدي عند زيرو. عايز تمشي؟ مش عندي والله انا بقى اصل كده تستنى لحد ما الاقي الاكزامبل اللي قلناها في المساله ده كنا بنقول هي بدأ، انا عارف هي بدأ فين، صح؟ في المساله رقم 9 دي هو قال لي ان هي حصل لها ديلي 10 تو تي دي. تمام؟ تي دي ده راندوم فاريبل يونيفورم ديستريبيوتد ما بين 0 وتي كاب. تمام؟ يعني البي دي اف بتاعته عامله كده 1 على تي من 0 ل تي. تمام؟ يعني ايه؟ يعني دلوقتي لو انا واقف عند تي 1، لو انا واقف عند تي 1 وتي 2، هل انا متاكد في بينهم ترانزيشن ولا مفيش بينهم ترانزيشن؟ مش متاكد. ليه مش متاكد؟ ممكن تكون التي دي كانت صغيره بحيث انها ما عملتش شيفت كفايه فالاثنين وقعوا في نفس الايه؟ البيت. وممكن تكون التي دي كانت كبيره شويه فخلت الترانزيشن ده الاثنين يبقى فين؟ يبقى بينهم، صح؟ يبقى انا خلاص ما بقتش عارف، ما بقتش بمجرد ما اعرف تي 1 وتي 2 اقدر اعرف بينهم ايه؟ ترانزيشن ولا لا، مش زي اللي فات. طيب تعالوا نجيب بقى دي اول شيت ولا الكلام ده مستمر بقى؟ دي الاول بس التي دي اما هي شيفت بيشفت السيجنال كلها. فاهم قصدي؟ يعني الترانزيشن الاولاني هتشفت، الترانزيشن كل السيجنال هتشفت. طيب دلوقتي لما اجيب اوتو كورليشن فانكشن اكسبكتيشن اكس اوف تي، اكس اوف تي بلس تاو هيطلع لي كام كومباينيشن؟ 4 صح؟ بروبابيلتي الاثنين بايه او الاثنين بماينس ايه او الاثنين ايه عكس بعض، صح؟ 4 كومباينيشن صح؟ منهم 2 كومباينيشن ان هما الاثنين زي بعض و2 كومباينيشن هما عكس بعض، صح؟ تعالوا ناخد الاول الكيس بتاعت ان هما زي بعض، سواء اللي هما الاثنين بايه او اللي هما الاثنين بماينس ايه هتديني نفس البروبابيلتي. تعالوا ناخد probability ان الاثنين بتساوي ايه؟ تمام؟ probability ان x of t بتساوي ايه و x of t plus تاو بتساوي ايه؟ الكلام ده كنا ممكن نعمله representation ازاي بالطريقه بتاعت الconditional probability؟ ها؟ probability ان x of t plus تاو بتساوي ايه؟ given ان x of t equal ايه؟ مضروب في مين؟ بالظبط probability ان x of t equal ده بكام طبعا؟ probability ان x of t equal ايه ده بكام؟ بنص. طيب تعالى بقى نبص على ده المهم بقى. probability ان x of t plus تاو equal ايه given ان x of t equal ايه. طيب معناها ايه probability ان هما الاثنين يبقوا زي بعض؟ ايه probability الاحتماليه ان ده تحصل؟ بالظبط 100 هما حالتين، يا اما x of t و x of t plus تاو دول اصلا موجودين في نفس البيت، يعني probability ان ما حصلش ترانزيشن ما بينهم، صح؟ يا اما حصل ترانزيشن ما بينهم بس البيت اللي جت الجديده اللي جت مالها بنفس الفاليو، يبقى probability of no transition زائد probability of transition مضروبه في مين؟ في probability ان x of t plus تاو بتساوي ايه؟ بتساوي ايه؟ صح؟ حصل ترانزيشن بس البيت الجديده مالها خدت نفس الفاليو. طيب تعالوا نجيب بقى probability of transition. طيب يا باشمهندسين بس عشان نريفير برضه المسألة رقم 10. المسألة رقم 10 كانت A و0 صح؟ يا باشمهندسين؟ طيب A و0 يبقى مين في دول اللي ليه فاليو والباقي ملوش فاليو؟
انا هنا بضرب في اي سكوير صح؟ النيجاتيف اي سكوير دي هتبقى اي نيجاتيف دي عندي هتبقى زيرو صح؟ يبقى دي هتبقى بزيرو، دي هتبقى بزيرو، ودي هتبقى بايه؟ تبقى بزيرو صح يا باشمهندسين؟ في مسألة رقم 10 مكان عامل لا هتبقى probability of زيرو وزيرو مضروبة في ايه؟ في زيرو سكوير صح؟ هنا زيرو في ايه وهنا زيرو في ايه؟ هنا ايه سكوير. ففي مسألة رقم 10 الكورليشن هيبقى الترم ده بس. تمام؟ probability of زيرو وزيرو مضروبة في زيرو سكوير. احنا هنا دي اصلا ماينس ايه في ماينس ايه؟ ده تمام؟ نعم. اخر حته دي اخر دي بتاع الترانزيشن. دلوقتي انا عندي بيت يعني تايم معين واقف عنده شايف ايه؟ عايز اعرف ان التايم التاني اللي انا عنده ده يبقى بايه برضه. فانا بقول هو حالتين، يا اما ما حصلش بينهم ترانزيشن، يا اما يعني الاثنين واقفين في نفس البيت، يا اما حصل بينهم ترانزيشن جت بيت جديده بس البيت الجديده كانت مالها بنفس الفاليو بتاعت البيت القديم. فبالتالي الاثنين بقوا مالهم نفس الفاليو صح ولا غلط؟ طيب الكلام ده كله يا باشمهندسين لو تاو اقل من تي كابيتال صح؟ لو تاو اكبر من تي كابيتال يبقى فيه ايه؟ اكيد في ترانزيشن صح؟ طيب خلونا في الحاله بتاعت تاو اقل من تي كابيتال. هي ايه التاو دي اصلا؟ او فين اصلا؟ اكس اوف تي اكس اوف تي. انت واقف عند تايم مين بيسأل؟ انت واقف عند تايم تي تضربه في تايم تاني تي بس تاني. اللي هو الفرق بين تي 1 و تي طيب هنحسب probability ان لو انا واقف عند تايم تي 1 وتي 2 probability ان يحصل ترانزيشن بينهم. تمام؟ طيب ده كان منظر السيجنال قبل ما يحصل لها شيفتنج للتي دي. هنا التي دي بزيرو تمام؟ والتي 1 والتي 2 اللي انا عايز احسب الاوتو كورليشن بينهم اهو. طيب لما يحصل شيفتنج دلوقتي السيجنال دي يحصل لها ايه؟ هتتزق صح؟ ممكن تتزق لغايه ما الترانزيشن ده يقع ما بين تي 1 وتي 2 صح؟ ممكن تتزق لحد بس ما يوصلهاش، ممكن تتزق بحيث ان هو ايه؟ يعديها. طيب احنا عايزين بقى probability انها تتزق لحد ما الترانزيشن ده يقع ما بين تي 1 وتي 2. المفروض قيمه الترانزيشن تبقى قد ايه؟ قيمه الزقه تبقى قد ايه الشيفت؟ بحيث ان في الاخر الترانزيشن ده يعدي تي 1 بس ما يعديش تي 2. اكبر من تي 1 ماينس تي كابيتال واقل من تي 2 ماينس تي كابيتال صح؟ هي دي probability ان الترانزيشن تبقى بين تي 1 وتي 2. فبالتالي كتبناها كده probability ان تي دي تبقى اكبر من تي 1 ماينس تي كابيتال واقل من تي 2 ماينس تي كابيتال. تمام؟ طيب احنا عارفين اصلا ان البي دي اف بتاع التي دي عامله ازاي؟ هناك اهي خالص يونيفورم ديستريبيوتد. طب علشان اجيب لها بقى البروبابيلتي دي بعملها ازاي؟ بكامل صح؟ بكامل من ده لده على البي دي اف. يبقى هكامل من تي 1 ماينس تي كابيتال لتي 2 ماينس تي كابيتال على ايه؟ 1 على تي صح؟ الكلام ده لما كامله هيديني تي 2 ماينس تي 1 على تي كابيتال. تمام كده يا باشمهندسين؟ ونسمي بقى تي 2 ماينس تي 1 دي نسميها ايه؟ تاب. هل ده منطقي ان انت كل ما التاو بتكبر كل ما المسافه بين النقطتين بتكبر probability ان يحصل بينهم ترانزيشن مالها بتزيد صح؟ انت بعدتهم عن بعض قوي فاكيد يعني بنسبه اكبر حصل بينهم ترانزيشن الا لو هم قريبين من بعض قوي فبروبابيلتي ان يحصل بينهم ترانزيشن تبقى ايه؟ قليل. تمام كده يا باشمهندسين؟ ده واحد على تي دي جت منين؟ ايه؟ واحد على تي دي. واحد على تي. ما هو قايل ان تي دي يونيفورم ديستريبيوتد البي دي اف بتاعتها واحد على تي.
ايه؟ تمام. تمام؟ فاهمها ولا لا؟ لا. ايه اللي مش فاهمه؟ جت برضه منين من الرسمه دي؟ الرسمه دي جت منين ولا؟ اه. هو ايه ان هي يونيفورم ديستريبيوشن، لما يبقى عندك حاجه يونيفورم ديستريبيوشن من A ل B، تمام؟ يبقى B ديف بتاعها عامل كده، بادئ عند A ووصل لحد B 1 والقيمه بتاعته 1 على B ماينس A. بحيث يعني الاريا كلها الاريا تبقى 1. هنا هو قال لي من 0 ل T، يبقى من 0 ل T والقيمه بتاعتها ايه؟ 1 على T. طب نعوض بقى بالبروبابيلتي اوف ترانزيشن اللي احنا جبناها دي يا باشمهندسين. دي كده probability of transition صح؟ طيب نعوض بيها فين؟ اللي احنا وصلنا له ده هيدينا ايه؟ ينفع امسح الكلام ده؟ امسح الكلام ده؟ اللي احنا جبناه هنا ده يا باشمهندسين probability ان x of t plus tau equal a given x of t equal a. ده هيساوي ايه بقى في الاخر؟ احنا قلنا probability of transition بتساوي تاو على t. يبقى probability of transition بكام؟ 1 minus تاو على t. 1 minus تاو على t. يبقى 1 minus تاو على t زائد probability of transition اللي هي تاو على t مضروبه في كام؟ في نص. هيديني في الاخر 1 ناقص تاو على 2 تي كام. ده كده conditional probability ده. وبالتالي probability دي بقى كده مضروب في نص. هو الكونديشنال اللي انا لسه جايبه ده مضروب بايه؟ بنص صح؟ يبقى probability A و A بيساوي 1 ناقص تاو على 2 تي كابيتال مضروب في مين؟ بنص صح؟ طيب probability بقى of A وماينس A. الكلام ده باي ذا واي يا باشمهندسين بيساوي ايه؟ بالظبط بيساوي probability of minus A وماينس A صح؟ ان هما يبقوا similar. طيب الكيس بقى بتاعت ان هما يبقوا difference هي probability of A برضه نفس اللغه بتاعت الترانزيشن والكلام ده. probability x of t plus tau equal A و x of t equal A. الاول هنجيبها الاول حوالي condition صح؟ ترانزيشن يبقى دي probability من x of t plus tau equal A given x of t equal A في probability ان x of t equal A. الكونديشنال ده بقى مش مهندسين هو ده اللي انا عايز افهمه. حد كان بيقول حاجه؟ لو التاو لو مفيش ترانزيشن هيبقى البروبابيلتي زيرو. طيب يبقى هو probability ان يحصل ايه بقى؟ يحصل ترانزيشن صح؟ البروبابيلتي اوف اكس اوف تي ايكوال كده بالظبط اللي هو نص. probability ان x of t plus tau تساوي ايه؟ given ان x of t بتساوي minus a ها؟ هو probability ان حصل ترانزيشن بس البيت الجديده جت مالها؟ جت زي البيت القديمه ولا عكسها؟ عكسها صح؟ يبقى دي probability transition مضروبه في probability ان x of t بلس تاو اللي هي الجديده بتساوي ايه؟ حد مش فاهم الكلام ده يا باشمهندسين؟ حد مش فاهم الحته الاخرانيه دي؟ الجديده بتساوي ايه؟ جيفن ان اكس القديمه بتساوي ماينس ايه؟ تمام؟ هل ده ممكن يحصل لو مفيش ترانزيشن؟ مستحيل. يبقى ده probability ده يحصل هي probability ان يحصل ترانزيشن ها؟ والبيت الجديده تبقى مالها؟ الفاليو بتاعتها عكس الفاليو القديمه صح ولا غلط؟ ان يحصل ترانزيشن ده مش حاجه كفايه. ما ممكن يحصل ترانزيشن والجديده تبقى مالها؟ تبقى زي القديمه. يبقى هي probability of transition مضروبه في probability ان اكس الجديده تبقى عكس اكس القديمه. طيب probability of transition دي اللي جبناها من شويه تاو على تي كابيتال وده قلنا بكام؟ بنص. وبالتالي probability of A وماينس A بتساوي probability of minus A و A بتساوي الكلام ده تاو على تي كابيتال مضروب في نص مضروب في مين؟ ها؟ الكلام اللي احنا جبناه ده اللي هو ده لسه هنضربه مين تاني في نص تاني هيساوي تاو على 4 تي كابيتال. طيب نيجي بقى نعوض
في الاكسبريشن ده يا باشمهندسين، لما نعوض الاكسبريشن ده هيديني ايه؟ ايه سكوير مضروبه في ايه وايه؟ وايه سكوير مضروبه في بي ماينس بي ماينس ايه؟ يبقى عندي 2 ايه سكوير صح؟ ان ده وده نفس الحاجه صح ولا غلط؟ يبقى 2 ايه سكوير مضروبه في كام؟ في نص 1 ناقص تاو على 2 تي كاب ناقص دي ناقص ايه سكوير مضروبه في probability ان هم عكس بعض، وناقص ايه سكوير مضروبه في probability ان هم عكس بعض. يبقى ناقص 2 ايه سكوير probability ان هم عكس بعض طلعت بكام؟ تي على 4 تاو على 4 تي كاب. الكلام ده في الاخر هيديني ايه سكوير مضروبه في 1 ناقص تاو على تي كاب. تمام؟ ده الكيس بتاعت ان هم بتاعت ان تاو اقل من تي كاب. دي اللي انا جبته ده يا باشمهندس هو الكونديشنال بروبابيلتي. ما انا بقول لك اللي انا جبته ده، اللي انا جبته دلوقتي ده هو الكونديشنال بروبابيلتي. لسه في ثانيه بروبابيلتي فيكس دي كمان زي صح؟ طيب الكلام ده في مسألة رقم 10 يا باشمهندس كان هيديك كام؟ يا شباب المسألة رقم 10 كان هيديك كام الكلام ده؟ أول ترم بس اللي هو إيه؟ أول ترم بس اللي هو يبقى إيه سكوير 1 ماينس تاو على بنص 1 ناقص تاو على 2 تي كاب صح كده؟ المسألة رقم 10 الكلام ده كان هيساوي الكلام ده بس ماشي؟ طيب مسألة رقم 10 مش محلولة عندكم عشان كده بقول لكم فاينل انسر، ومسألة رقم 9 مش محلولة بالطريقة دي. طيب تعالوا بقى نشوف الكيس بتاعت ان تاو اكتر من تي كابيتال. لو تاو اكتر من تي كابيتال البروبابيلتي اوف A و A هتساوي ايه؟ لا بلاش تهور واحدة واحدة. probability من x of t plus تاو equal ايه؟ ان هو حصل ترانزيشن وان اللي جايه هي بالظبط. probability من x of t plus تاو equal ايه؟ x of t equal ايه؟ لو تاو اكتر من t كام؟ ما دام هو تاو اكتر من t كام يبقى اكيد حصل ايه؟ اكيد حصل ترانزيشن، يبقى اكيد دي بت ودي بت ثانيه، يبقى اكيد مالهم؟ اندبندنت بالظبط. يبقى ربع. ما دام اندبندنت يبقى دي تساوي probability ان x equal a مضروب probability ان x equal a صح؟ ده نص في نص يديني ايه؟ ربع. الاربعه probabilities دول هيطلعوا لي بكام؟ هيطلعوا لي بربع صح؟ ما دام تاو اكتر من تي كابيتال يبقى دايما ايه؟ اندبندنت. ربع في سكوير زائد ربع في ماينس اي سكوير زائد ربع في ماينس اي سكوير زائد ربع في سكوير هيديني كام؟ زيرو صح؟ يبقى لما تاو اكتر من تي كابيتال ار اكس اوف تاو هيساوي كام؟ هيساوي زيرو، هيساوي ربع. اي سكوير زائد اي سكوير ناقص اي سكوير ناقص اي سكوير اللي هو زيرو. ماشي؟ حد مش فاهم؟ هنا لو تاو اكتر من تي كابيتال لما اجيب probability ان x of t plus تاو equal a وprobability ان x of t equal a انا متاكد ان في خلال الفتره تاو دي اللي هي اكتر من تي كابيتال اكيد حصل ترانزيشن، يبقى اكيد دي بت دي بتتكلم عن بت ودي بتتكلم عن بت ثانيه، فبالتالي هم اكيد اندبندنت. فاقدر اقول probability دي بتساوي probability ان x of t plus تاو equal a مضروب probability ان x of t equal a عشان هم اندبندنت. ماشي ولا ايه؟ probability ان x of t plus تاو equal a بتساوي كام؟ نص. probability ان x of t equal a كام؟ بنص. نص في نص يديني ربع. تمام؟ كل الترمات دي بقى تبقى بربع، ده بربع وده بربع وده بربع وده بربع. الاثنين مضروبين في سكوير والاثنين مضروبين في ناقص سكوير، فمجموعهم هيديني صفر. ده كده معناه لو التناسب تاو معناه ان هم انكوريليت. تمام؟ طب لما نيجي نحسب بقى يا باشمهندسين ار اكس اوف تاو هنرسمها فين؟ الحاجه اللي هنرسمها فين؟ الايكويشن اللي هنرسمها هي دي صح؟
الناس اللي بترغي ورا لما انا اتكلم اسكتوا. لما يجي يرسم دايره يا شباب هيبقى عامل ازاي؟ ايه سكويرد واحد ناقص تاو على تي كابيتال هرسمه مع التاو هيبقى عامل ازاي؟ هيبقى عامل كده خط بينزل صح عشان بالنيجاتيف. هنا فهمتوا ايه سكويرد وهنا تي. ومن اول تاو اكتر من تي ده يبقى كده دايما بكام؟ بزيرو صح؟ طيب هو انا كده خلصت الرسمه كده صح؟ اعمل ايه تاني؟ بالظبط عشان هي احنا عارفينها ايه؟ عارفين الاوتو كوريشن فانكشن مالها؟ جيب فلازم تبقى مرايه على الواي اكسس. كده انا رسمت الاوتو كوريشن فانكشن. لو عايز ارسم البيس دي بقى حد يعرف يجيب البيس دي من الاوتو كوريشن؟ ها؟ كنا بنجيبه ازاي عشان نسيب البيس دي من الاوتو كوريشن؟ البيس دي من الاوتو كوريشن فري ترانسفورم بالظبط كده. ايه هو الفري ترانسفورم بتاع التريانجولار فانكشن سينك سكوير بالظبط كده. يبقى اس سكوير اف الناس كتبت الاوتو كورليشن فانكشن في حاله بالظبط 10 صح؟ كتبتوه ولا لا؟ كتبتوه؟ طيب في حاله المساله رقم 10 الاوتو كورليشن فانكشن هيبقى عامل كده a سكوير في نص تمام؟ ده في حاله ان تاو اقل من تي كابيتال. في حاله ان تاو اكتر من تي كابيتال هيبقى عامل اي سكويرد على 4. لما تاو اكتر من تي كابيتال مساله رقم 10 الكلام ده يا باشمهندسين. لما نون بولر دي هتترسم ازاي؟ هتبقى شبه اللي هناك دي بس ايه؟ مرفوعه لفوق. ده كده اي سكويرد على 2 وده اي سكويرد على 4 وده تي وده ماينس. تمام؟ طيب ده لو حبيت اجيب له البيس دي فانكشن يا باشمهندسين اعمل ايه؟ ها؟ احنا كنا عارفين التريانجولار الفري ترانسفورم بتاعه بيديني سينك سكوير. ده بقى الفري ترانسفورم بتاعه عامله ازاي؟ بالظبط كده. هقول ان هو عباره عن كونستانت زائد تريانجولار صح؟ مش ده كده عباره عن كونستانت زائد تريانجولار؟ صح؟ الكونستانت البيس دي بتاعه ايه؟ دلتا. ده البيس دي بتاعه دلتا. وده البيس دي بتاعه ايه؟ سينك سكوير. وبالتالي البيس دي توتال بقى تبقى ايه؟ الكلام ده مجموع على بعض. تمام؟ مش شايفين حاجه طبعا. مش شايفين حاجه اسمها كده تاني. طب ما عملتوش ليه؟ مسألة رقم 10 اللي هو الكورليشن فانكشن طلعت عامله كده. عشان اجيب لها البي اس دي عشان اعمل لها فري ترانسفورمر قسمتها لجزئين، مثلث مرسوم عليه ايه؟ كونستنت. المثلث الاوتو كورليشن الفري ترانسفورم بتاعته سينك سكوير. الرقم الكونستنت الفري ترانسفورم بتاعته ايه؟ دلتا. وبالتالي توتال بي اس دي هو ايه؟ ده زائد ده. ماشي يا شباب؟
هكتب لكم التحويلات بتاعت الفري ترانسفورم كده سريعا عشان تفتكروها وبعدين نخش في مسألة رقم 12. عندنا هنا في حد هنا في سكشن واحد؟ هو انتوا من الاثنين عندكم من الأولى للخمسة؟ الأولى للخمسة صح؟ ما بتحضروش كوميونيكيشن؟ الناس ما عندهاش لا مفيش حاجات فيهم ملغية؟ هو يوم الاثنين عندنا سكشن كمبيوتر فامتحان الكمبيوتر اصلا يوم الخميس غالبا السكشن الثاني غالبا ولا متأكد؟ ان هو لو في امتحان هيجيب طيب هنا يا باشمهندسين هو مديني البي اس دي فانكشن بتاعت راندوم بروسيس ماشي؟ مديها لي كده مثلث وجواه امبلس تمام؟ جواه امبلس كده فانا فصصتهم قلت الامبلس لوحده زائد الايه؟ المثلث لوحده وعايز بقى ايه؟ اجيب الاوتو كورليشن فانكشن يعني عايز اعمل انفرس فري ترانسفير الانفرس فري ترانسفير بتاع الامبلس لوحدها بايه؟ ها؟ بكونستنت صح؟ 1 طب الانفرس بتاع التريانجلر سينك سكوير سينك سكوير وخلي بالك من الامبليتيود بنعرفه ازاي؟ بيبقى ايه؟ نص البيز مضروب في الاي دي ايه اف نود صح؟ هنا عندنا الاف كام؟ 1 فيبقى الامبليتيود بتاع الاف نود بس
تمام؟ طيب كده انا جبت الاوتو كورليشن الار اكس اوف بتاع دي والار اكس اوف بتاع دي، يبقى دوت الار اكس اوف مالها؟ هو ايه؟ ده زائد ده صح؟ هتبقى كده ده حصل له ايه؟ شيفت بس لفوق كده. طيب هو عايز اول حاجه البي دي سي باور. ده الافريج باور. بالظبط كده. الدي سي باور لو فاكرين كنا قلناها السيكشن اللي فات كانت ار اكس اوف انفينيتي. صح؟ ار اكس اوف انفينيتي بكام؟ من هنا كده. السينك سكوير عند الانفينيتي بكام؟ بزيرو، يبقى مين هيبقى لي؟ الواحد. الكونستنت ال1 بالظبط، يبقى ار اكس اوف انفينيتي ب1. طيب كنا قلنا قبل كده برضه ار اكس اوف انفينيتي ده اللي هو مين؟ ها حد فاكر؟ حد بيذاكر؟ لا، يو سكوير يو اكس سكوير. فاكرين؟ لسه مش فاكرين ده؟ طيب الدي سي باور هي الار اكس اوف انفينيتي هي اليو سكوير، قلنا الكلام ده السكشن اللي فات. تمام؟ وار اكس اوف انفينيتي اللي احنا عارفين السينك عند الانفينيتي هتبقى زيرو، فيبقى لي مين؟ رقم كونستنت بس. تمام؟ طيب الافريج باور بقى اللي انت قلتها من شويه هي الار اكس اوف 0. ار اكس اوف 0 بكام؟ كام؟ 1 زائد الفلون صح؟ 1 زائد الفلون. لو عايز نجيب بقى الاي سي باور يبقى بكام؟ التوتال باور ناقص الدي سي صح؟ تمام؟ 1 زائد الفلون ناقص 1 يديني كام؟ الفلون. طيب بيسألني سؤال بقى، لو قلنا ان الراندوم بروسيس بتاعتنا اللي هي اسمها اكس دي عامله كده، قال لي ايه هي السامبلز راندوم فاريبلز لو قلنا مثلا ده اكس اوف تي 1 او ده اكس اوف تي وده اكس اوف تي بلس دلتا بلس تاو. تمام؟ مش ده راندوم فاريبل وده راندوم فاريبل يا باشمهندسين قلناها قبل كده. طيب المفروض الفرق ده يبقى قد ايه عشان الراندوم فاريبلز دول يبقوا ان كورليتد؟ ده سؤال. طيب احنا قلنا قبل كده في شيت 1 عشان اكس لو عندي اكس وواي دول راندوم فاريبل امتى يبقوا ان كورليتد؟ لما اكسبكتيشن اكس واي ناقص اكسبكتيشن اكس اكسبكتيشن واي يساوي 0. صح؟ صح ولا غلط؟ يبقى هيبقى ان كورليتد لما ايه اللي يحصل؟ لما اكسبكتيشن اكس واي يساوي اكسبكتيشن اكس اكسبكتيشن واي. طيب لو انا بقى الاكس والواي دول هم الاكس اوف تي والاكس اوف تي بلس دلتا، يبقى المفروض اكسبكتيشن اكس اوف تي باكس اوف تي بلس تاو سوري تاو مش دلتا بتساوي ايه؟ ها؟ اكسبكتيشن اوف اكس اوف تي مضروبه في اكسبكتيشن اكس اوف تي بلس تاو. طيب ده اسمه ايه اصلا؟ احنا مسمينه ايه؟ ده ار اكس اوف تاو. طيب والاكسبكتيشن ده والاكسبكتيشن ده مالهم؟ ده المين وده المين صح؟ ميو سكوير. الميو سكوير ده احنا لسه جايبينه من شويه بكام؟ 1. يبقى لو الار اكس اوف تاو بتساوي 1 يعني السامبلز الراندوم فاريبلز اللي الفرق ما بينها الاوتو كورليشن ما بينها الفاليو بتاعته ب1 دول مالهم؟ ان كورليتد. لما ينفع هنجيبها من الرسم على طول نقول ان هو لو عايزينهم يزيدوا مع بعض او يبعدوا عن بعض يبقى كل واحد فيهم على ناحيتين من الاكس اكسس بعيد عن الترانزيشن بتاعت السينك تبقى واحد هي اكبر ترانزيشن في السينك. لا تاني كده بالراحه. الترانزيشن بتاعت السينك بتحصل عن اكبر ترانزيشن بتحصل على الترانزيشن دي ترانزيشن يعني ايه ترانزيشن؟ الديزل ده ماشي. فاكبر ترانزيشن بتحصل عند واحد ممكن يكون مع الرسم على طول. اكبر ترانزيشن بتحصل هنا يعني؟ احنا مش عايزينهم يزيدوا او يقلوا مع بعض. لا هو موضوع اللي يزيدوا ويقلوا مع بعض ده بيبقى في الراندوم بروسيس نفسها مش في الاوتو كورليشن فانكشن. احنا لو جبنا مع الرسم هنلاقيها ان احنا عايزين على كل واحده فيهم على ناحيه من فوق. ناحيه عشان السينك هو انا مش فاهم بصراحه حلك قوي بس واضح ان هو يوصل بنفس الطريقه. يعني هنشوف دلوقتي الطريقه. طيب دلوقتي قلنا علشان يبقى ان كورليتد لازم ار اكس اوف تاو يبقى بكام؟ ها؟ ب1. امتى بقى هنا الار اكس اوف تاو بيبقى ب1؟ فين؟ في انهي نقط؟ ايه؟ عند النقطه دي صح؟ ودي وهكذا صح؟ كل دول عندهم ار اكس اوف تاو بكام؟ 1. طب هي دي بكام اصلا؟ دي 1 على اف نود ودي 2 على اف نود وهكذا. يبقى لو تاو بتساوي نيجاتيف او بوزيتيف ان على اف نود
لو تاو بتساوي نيجاتيف او بوزيتيف ان على اف نود، يعني لو الاثنين فاريبلز اللي انت واخدهم المسافه بينهم القيمه دي هيبقوا مالهم؟ هيبقوا انكورليتد. تمام كده؟ طيب حد عنده سؤال؟ حد باين؟ حد مش فاهم؟ قول اي حاجه. هو انتوا بتبقوا فايقين طيب؟ يعني انا بدي الاولى والثانيه والثالثه والرابعه، الاربعه نايمين. هو العيب فيا؟ ولا انتوا دايما كده؟ طيب يعني حاولوا تفهموا شويه. طيب هو هنا بيسأل بعد ما قال لي ايه كونديشن يبقوا انكورليتد، قال لي ايه كونديشن هم يبقوا اندبندنت. احنا عارفين ان اي حاجه اندبندنت تبقى انكورليتد، بس مش اي حاجه انكورليتد تبقى ايه؟ اندبندنت، الا في حاله واحده، لما يبقى جاوسي. بالظبط كده، لما يبقوا جاوسيان لو هم انكورليتد يبقى اكيد ايه؟ اندبندنت. تمام كده يا باشمهندسين؟ هو بيسأل ايه الكونديشن عشان يبقوا اندبندنت؟ تقول له ان هو ايه؟ ان هم يبقوا انكورليتد زائد ان هم يبقوا ايه؟ يبقوا جاوسي. حد ما سمعش الحته الاخرانيه دي؟ بيسأل ايه هو الكونديشن عشان يبقوا اندبندنت؟ احنا اوريدي جبنا الكونديشن هم يبقوا انكورليتد، صح؟ احنا عارفين ان اي حاجه اندبندنت تبقى انكورليتد، بس مش اي حاجه انكورليتد تبقى اندبندنت، الا في حاله واحده لو هم البي دي اف بتاعهم ايه؟ جاوسي. لو هم جاوسي وانا عارف ان هم انكورليتد يبقى هم اكيد اندبندنت. تمام؟ هو ده الكونديشن عشان يبقوا اندبندنت لازم يبقوا انكورليتد وجاوسي. تمام؟ طيب لو عندي اي بي اي سيستم انفرس ريسبونس اتش اوف تي، تمام؟ وانا مدخل عليه راندوم بروسيس اكس اوف تي، تمام؟ عايز احسب الجوينت كورليشن ما بين اكس وواي، ما بين الانبوت والاوتبوت، تمام؟ عايز احسب ار اكس واي، ار اكس واي دي كنا قلناها قبل كده في السكشن اللي فات، هي اكسبكتيشن اكس اوف تي في واي اوف تي بلس تاو، صح؟ طيب واي اوف تي بلس تاو ده اللي هو الايه؟ الاوتبوت بتاع ال تي اي فلتر ده. احنا عارفين لما حاجه بيخش على انفرس فانكشن كده الاوتبوت بنعمله ازاي؟ بنجيبه ازاي؟ كونفوليوشن، صح؟ يعني واي اوف تي بتساوي ايه؟ بكام ناقص انفينيتي لانفينيتي اتش اوف الفا اكس اوف تي ماينس الفا دي الفا، صح؟ مش كنا معانا كده؟ طيب واي اوف تي بلس تاو بقى هشيلها واحط نفس الكلام ده بس بدل تي بلس تاو، صح؟ اهو الكلام ده كده. طيب
مش هينفع اجيب التكامل ده كده، مش هيحصل حاجه صح؟ ادخل اكس جوه، الاكس تعتبر كونستنت بالنسبه للتكامل. طيب بعد ما اجيب التكامل ده كده ما اقدرش ادخل اكسبكتيشن بعد الاتش، لان الاتش اصلا مش راندوم بروسيس، فتعتبر بالنسبه للاكسبكتيشن كونستنت صح؟ ما اقدر اعمل كده صح؟ اقدر اجيب التكامل هنا وادخل اكسبكتيشن على ايه؟ على اكس والاكس بس. طب اكسبكتيشن اكس اوف تي في اكس اوف تي بلس تاو ماينس الفا، ده اسمه ايه؟ ار اكس اوف تاو ماينس الفا بالظبط كده. في الاخر تلاقي الشكل ده يا باشمهندس اتش اوف تاو مع ار اكس اوف تاو صح؟ تمام. احنا كده جبنا ار اكس واي، تعالوا نجيب ار واي بس. طيب لو حابين بقى نجيب ار واي اوف تاو يا باشمهندسين، ار واي اوف تاو اكسبكتيشن واي اوف تي واي اوف تي بلس تاو صح؟ تعالوا نخلي واي اوف تي بلس تاو دي كده زي ما هي، ونشيل واي اوف تي ونحط مكانها الايه؟ الكونفوليوشن. هيبقى تكامل من نص انفينيتي اتش اوف الفا اكس اوف تي ماينس الفا دي الفا. طيب برضه هجيب التكامل شمال شويه وادخل اكسبكتيشن على ايه؟ على الاكس والواي بس. هشيل الاتش بره الاكسبكتيشن، برضه ده الاتش بالنسبه للاكسبكتيشن مش راندوم، دي كونست. اكسبكتيشن اكس اوف تي ماينس الفا واي اوف تي بلس تاو، ده بنسميه ايه؟ ده ار اكس واي كام؟ تاو بلس الفا صح؟ اكسبكتيشن اكس اوف تي ماينس الفا واي اوف تي بلس تاو او ار اكس واي، ده ناقص ده اللي هو تاو بلس الفا. تمام؟ طيب هل ده الشكل ده كونفوليوشن؟ ده لسه مش كونفوليوشن. تمام؟ فاحنا هنعمل ايه؟ هنشيل الفا، هنقول زد بيساوي ماينس الفا. نلعب شويه بس في الفاريبلز. زد بيساوي ماينس الفا، وبالتالي دي زد بيساوي ماينس دي الفا. تمام؟ لما اقول زد بيساوي ماينس الفا، ايه اللي هيحصل في حدود التكامل؟ هتتعكس صح؟ يبقى تمام، والدي زد قلنا هتساوي ماينس دي الفا، هيطلع نيجاتيف بره. تكامل من انفينيتي لماينس انفينيتي، اتش اوف ماينس زد ار اكس واي تاو ماينس زد دي زد. عندي نيجاتيف وحدود التكامل معكوسه، اقدر اشيل النيجاتيف وارجع حدود التكامل زي ما كان صح؟ طيب اتش اوف ماينس زد ار اكس واي تاو ماينس زد دي زد، ده كونفوليوشن مين مع مين؟ بالظبط. لو كانت اتش اوف زد كنا هنقول كونفوليوشن اتش اوف تاو في ار اكس واي اوف ايه؟ اوف تاو. انما عشان تلاقي اتش اوف ماينس زد، اتش اوف ماينس تاو كونفوليوشن مع ار اكس واي اوف تاو. تمام؟ طيب ار اكس واي اوف تاو دي احنا لسه جايبينها من شويه، طلعت بتساوي ايه؟ بالظبط. يبقى ده في الاخر هيبقى يديني اتش اوف ماينس تاو كونفوليوشن مع اتش اوف تاو كونفوليوشن مع ار اكس اوف تاو. تمام كده؟ دول اهم اثباتين في الحته دي. دول لو عرفتهم هتعرف تعمل كل حاجه. حد مش فاهم حاجه في الحتتين دول؟ طيب ايه؟ انا كان عندي جزء من الفاتي ما عكست. خلاص قربنا نخلص عشان نطول.
14 بيديني سيستم عامل كده. اول حاجه عايزها ار واي اوف تاو. عايز ار واي اوف تاو ها in terms of Rx of tau و H1 of T او tau يعني و H2 of tau. ها نستخدم اللي احنا عملناه دلوقتي ازاي؟ ممكن نعملها بالقياس يعني لا يعني زي ما احنا. انت فكرتني بحاجه مهمه. طيب بس نخلص بس ده الاول. عندنا اتش 1 ماينس تاو اتش 1 تاو بعدين اتش ماشي بس الاتش بقى بتاعتنا تبقى مين؟ تبقى الاثنين مضروبين بالظبط كونفولفد مع بعض. هنسمي الاتش 1 كونفوليوشن مع اتش 2 هنسميها اتش توتال. تمام؟ يبقى انا عندي سيستم كبير اسمه اتش توتال داخل على اكس وخارج منه واي. ار واي اوف تاو نفس الكلام. اتش اوف توتال ماينس تاو كونفولفد مع اتش اوف تاو توتال كونفولفد مع ار اكس اوف تاو. تاني حاجه طالبها ار في واي اوف تاو. ار في واي اوف تاو دي شبه ايه اللي احنا جايبينه من شويه؟ شبه ايه؟ ها؟ شبه ار اكس واي صح؟ مش ار في واي ده الانبوت بتاع الثاني بلوك والاوتبوت بتاعه الكورليشن بينهم. ار اكس واي اوف تاو بتساوي اتش اوف تاو كونفولفد مع ار اكس اوف تاو صح؟ ار في واي اوف تاو هنجيبها ازاي؟ ها؟ فين الانبوت بتاع السيستم ده؟ ار بي يبقى ايه؟ ار في اوف تاو كونفولفد مع مين؟ اتش 2 اوف تاو صح؟ بنعمل نفس الكلام ده بنعمله هنا. طب ار في اوف تاو دي نعرفها ازاي؟ يبقى اتش 1 كده في تاو بالظبط ار في اوف تاو هتساوي اتش 1 ماينس تاو كونفولفد مع اتش 1 اوف تاو كونفولفد مع ار اتش. تمام كده؟ مجرد بس لعبه بالبلد. عايز اكد بس على حاجه في الجزء ده. جبنا في الاخر ار واي اوف تاو بتساوي اتش ماينس تاو كونفولفد مع اتش اوف تاو كونفولفد مع ار اكس اوف تاو. في الفريكونسي دومين لو خدت لهم فريكونسي فورم ده يبقى ايه؟ اس واي اوف اف صح؟ بيساوي اتش اوف ماينس تاو دي تديني ايه؟ اتش كونجوجيت اوف اف مضروب اتش اوف تاو اتش اوف اف على طول مضروب ار اكس اوف تاو اس اكس اوف اف. طيب لو اتش تاو ريل ايه اللي هيحصل في الاثنين دول مع بعض؟ بالظبط ماجنتيود سكوير اتش اف سكوير مضروب في اس اكس اوف اف. تمام كده يا باشمهندسين؟ الكلام ده يا باشمهندسين هستخدمه في مسألة رقم 13. مسألة رقم 13 عبيطة انا مش هحلها، دول عندكم يعني في شيء بس هو تطبيق على الايكويشن دي. ماشي؟ طيب مسألة 15 بقى قال لي ار اكس اوف تاو تساوي ان نود على الاثنين دلتا تاو. عايز ار واي اوف تاو. طيب احنا جبنا من شويه ار اكس واي اوف تاو طلعت اتش اوف تاو كونفرتد مع ار اكس اوف تاو صح؟ طب لو عايز اجيب ار واي اكس اوف تاو فاكرين العلاقه بين ار واي اكس اوف تاو وار اكس واي اوف تاو؟
ها كنا قلنا قبل كده ار واي اكس اوف تاو بتساوي ار اكس واي اوف ماينس تاو. تمام؟ ده في السكشن اللي فات على طول. وبالتالي الكلام ده يساوي ايه؟ ار واي اكس اوف تاو يساوي اتش اوف ماينس تاو كونفولفد مع ار اكس ماينس تاو. مين ار اكس اوف ماينس تاو؟ هو ار اكس اوف تاو. يبقى بيساوي اتش ماينس تاو كونفولفد مع ار اكس اوف تاو. مسألة رقم 18 بقى بيكون ار اكس اوف تاو وعايز ار واي اكس اوف تاو. ار واي اكس اوف تاو جبناها اهي. تبقى بتساوي اتش ماينس تاو كونفولفد مع مين؟ ان نود على الاثنين في دلتا تاو. لما بتعمل حاجه كونفوليوشن مع دلتا بيديك ايه؟ بيديك الحاجه نفسها صح؟ يساوي ان نود على الاثنين اتش اوف ماينس تاو. طيب تعالوا بس نفتكر حاجه كده لما قلنا اديتيف وايت جاوسيان نويز. فاكرين لما قلنا الجمله دي؟ قلنا اديتيف يعني ايه؟ بتتضاف عند الريسيفر. شباب اديتيف وايت جاوسيان نويز قلنا اديتيف يعني بتتضاف عند الريسيفر صح؟ وجاوسيان يعني البي دي اف بتاع جاوسيان. وايت دي ما قلناهاش قبل كده صح؟ وايت دي معناها ان البي دي اف بتاعتها البي اس دي بتاعتها عامله كده كونست. تمام؟ ده معناه ان الاوتوكوريشن فانكشن بتاعها عامل ازاي؟ ها؟ امبلس صح؟ معناها ان ار اكس اوف تاو امبلس دي بتبقى قيمتها ان نود على الاثنين. قيمتها ان نود على الاثنين. معناها ايه بقى الار اكس اوف تاو دي امبلس؟ ان مين هما السامبلز اللي كورليتد مع بعض؟ اللي في بينهم كورليشن. دلوقتي ار اكس اوف تاو طلعت لي امبلس عند زيرو بس. معناها ان الكورليشن موجود ما بين انهي سيجنالز انهي سامبلز في الرندم بروسيس. كلهم ان كورليتد صح؟ الوحيد كورليتد هو السيجنال ونفسها صح كده؟ تمام. طيب هتلاقوا بس شويه رغي في الحته دي كده بيقول لك ايه التطبيق بتاع الكلام ده؟ بتاعت بعد ما جبت ار واي اكس وبتاع وتساوي اللود على 2 اتش ماينس تاو دي. بيقول لك انت لو عندك مثلا بلوك كده ما تعرفش الايكوالز ريسبونس بتاعته. تمام؟ ممكن تقول ان اتش اوف ماينس تاو بتساوي ايه؟ 2 على ان نود ار واي اكس اوف تاو صح؟ صح ولا غلط؟ بعمل ايه؟ ما انا هقول لك اهو ليه لازم. انا دلوقتي مش عارف الاتش اوف تاو تمام؟ فهعمل ايه؟ هدخل زي ما عملناها قبل كده بان انا بعد ايه؟ عندي ار واي اكس اهو ده اكس وده واي هنا. ده اكس كده وده واي. لما احب اجيب ار واي اكس اوف تاو يبقى ايه؟ ده مضروب في ده صح؟ عند كل السامبلز. بقعد اجيبه بقى عند كل الفاليوز اوف تاو ومنها اجيب مين؟ الفاليوز بتاعت الاتش عند الديفرنت فاليوز اوف ايه؟ اوف تاو. حد عنده سؤال؟ مش الاتش ماينس تاو هي والاتش تاو؟ لا هي مش شرط مش شرط. انت هتجيب مره التاو بالبوزيتيف ومره بالنيجاتيف عادي. هي لو ازاي بعمل لا فيرم اللي هي بايه؟ انا بتكلم في تايم دومين دلوقتي. هي ريل مش ما قلناش انها ريل. تمام؟ ماشي.